السلام عليكم. نحييكم في زوج يا بابلينو، والاخر جمال هذاك جو بونس الى سي جو مرابيل بيان الاسم تاعو. نحييكم في زوج فيكم. انا جزائري وقبايلي. دبر نشكرك بزاف بزاف على الفيديو هذا تاعك، يعني عجبتني بزاف الهضره تاعك باسكو جات على قلبي انا كجزائري، يعني الاحساس اللي عبرته في هذا لا فيديو. انا من جهتي كجزائري عندي نفس الاحساس، يعني نحب المغرب ونموت على المغرب كما انت تموت على الجزائر. انا نحب المغرب بزاف. أم، حبيت جوست نقول لك، ما لازمش يفو با اكزاجيري، يعني هذا الناس هذو اللي راك تحكي عليهم انا على حسب الاحساس ديالي وعلى الاكسبيرونس تاعي، هي غير أقلية، يعني ماشي حاجة كبيرة. كان شي مغاربة ولا شي جزائريين ولا اللي ما يتحبوش مع بعضهم ويا هكذا، كيما راك تقول هذاك يقول بوتفليقة، هذاك يقول سيسي سولا. وسي فري كيما راك تقول انت، هاد السياسة هذه راهي بعيدة علينا، راهي بعيدة علينا. نعطيك الحق 100% 200%. وهذا هو الآخر، هذوك الناس اللي طايحين في الفخه هذه تاع السياسه ديالنا، اللي عادي يتكارهوا بيناتهم. لا، مي غير جوست اقليه، مي فريمون اون مينوريتي. لا ماجوريتي تاع الجزائريين يحبوا المغاربه، ولا ماجوريتي تاع المغاربه يحبوا الجزائريين. دونك نو بارل با دي تونيزيا، خاطر لي تونيزيا ما عندناش يا با هذا هذا البروبليم بوليتيك هذا. خاطر البروبليم هذا بوليتيك ما بين الحكومه ديالنا اللي طاحوا فيه شي وحود. ستان بياج كوم فخا طاحوا فيها كلك اون مينوريتي. نقولوا ما نقولش انا جو بونس با كو سي لا ماجوريتي، يعني انا نعطيك ستادير يعطيك الصح لهذا الفيديو. بصح انا جو ما جو دون با بوكو دامبورطونس باسكو على حسب ما شفت سي اقليه. اي بي ثاني، انا سكو جي ريسونتي سي بوكو بليس لي زالجيريان تاع هاد الناس هادو اللي كيس كريتيك سي جوست سورتو اللي ساكنين في البلاد، اللي درك ولاو ما يتعرفوش بيناتهم. سيتادير كو المغاربه ولي زالجيريان مثلا اللي عايشين هنا في الخارج، ils se connaissent les se connaissent donc ils savent bien que سي شعب واحد. ما اون ريان دير تما، ماشي كان اخوه، سي بلوس كو اخوه، سي واحد الشعب. on peut pas دير درك مغربي خو تاع جزائري ولا. je vois que c'est le même peuple. ce n'est plus que c'est plus que خوه، c'est plus que خوا. Mais seulement pour le savoir, il faut des fois. انا دوك بيرسونيلمون كي كنت في البلاد، بون جو سافيك الماروك، كنت نعرف بلي المغرب يتشابهوا لينا، نسمعوا الموسيقى تاعكم، نحبوها ايتترا. دونك اون سافيك سي اون كولتور، مي جو سافي با فريمون. حتى اللي جيت للخارج قلت خالط المغاربه، اللي عرفت بلي كيف اللي شفت فريمون، حسيت بلي فريمون سي لا ميم شوز. بعد aussi quand je commençais à voir un petit peu la télévision marocaine. بكري ما كناش نشوفوا لا تلفزيون ماروكان. يعني انايا بيرسونيلمون tu sais هذا نعطيه لك كمثال، يعني باش تشوف الاحساس. موا الاحساس اللي عندي كنت جو فوا هذا لي دو بوبل هذو يسون سيباري بار دي فرونتيير، يعني بار هذا لا بوليتيك هذه اللي حنا بعيد عليها كما راك تقول نتايا. واحد الخطره انا جي فيو شفت واحد الدوكيومونتير، واحد الريبورتاج في دوزام، باسكو جو فوا ريغارد توجور شوف سوفون دوزام. على واحد واحد سيتي روبورتاج في الاطلس على دي فيلاج في الاطلس، في الاطلس تاع عند الشلوح، تاع اون اسوسياسيون كاريتاتيف، يعني جماعه خيريه جايين من فرنسا، اللي يروحوا لتمايا باش يعاونوا الناس، شي با الا بالدواء ولا يعطوا لهم حوايج. بصح سيتي فريمون دي ريجون تري بوفر تمايا. وهذوك وراوهم دونك وسوا ريبورتاج عليهم. وفو هذيك الجمعيه الخيريه هذيك كان وحده قبايليه بيناتهم. دونك الور هي هذيك القبايليه وكانوا زوتر كاع سي ديفرونسي. وهذه كان وحده جزائري سيت اون كابيل، دونك رحت معاهم اللي فيزي بارتي تاع الجمعيه هذيك. وكي رحت تمايا للاطلس، دونك هي بقات تتكلم مع هذوك الناس هذوك بالقبايليه ويتفاهموا.
j'ai eu des larmes aux yeux كي شفت هكذاك. J'ai eu des larmes aux yeux كي شفت une كابيل جات avec un groupe تاع جماعة خيرية فرنسية، راحوا للأطلس وتتكلم مع هذوك الناس بالقبالية ويتفاهموا. باسكو الشلحة ديال الأطلس نقولوا القبائلية جاية ما بين الشلحة ديال الأطلس والريفية entre les deux. Donc on peut se comprendre. Mais Machikan, on peut se comprendre la langue, mais c'est aussi la même façon de penser, la même façon de sentir, etc. Une fois tannée, j'ai vu un reportage على الحسيمة، والreportage هذاك في دوزام داروه بلا ميوزيك تاع إيدير. يدير بور نو سي السيمبول سي تو فو تاع لا ميوزيك كابيل، تاع القبايل. حنا في لا تيليفزيون الجزائريه كي تدير روبورتاج على كابيلي سوفون تري سوفون يديروه بلا ميوزيك تاع يدير، يديروا له ياكومبانيوها افيك لا ميوزيك ديدير. الور انا كي شفت ان روبورتاج تاع الحسيمه اكومباني افيك يدير جي يو شو كور. دونك فهمت بلي هذيك لا ميوزيك تاع يدير elle convenait très bien لهذيك المنطقة تاع الحسيمة، للناس هذوك تاع الحسيمة. دونك جي ريسونتي une ressemblance intense ما بين لا كابيلي والريف. فهمتني؟ إيه في المومون هذاك جي شو كور كي شفت ها روبورتاج تاع الحسيمة بلا ميوزيك تاع ايدير. هذا يعني باش نعطيلك شوية الإحساس ديالي. مي فوالا دونك سولمون بزاف درك كوم هذا اللي لي فرونتيير غلقوهم لنا، الناس ولاو لي زالجيريان مع المغاربه يعني تاع البلاد سوفون يل سو كونيس با يتشافوا يعرفوا غير لي سو كونيس لان دي لوتر غير بلا ميوزيك ولا ان بو بار لا تيليفزيون. اي سوفون هذوك اللي عندهم هذا البروبليم هذا ماشي سي جوست اون مينوريتي، مي هذيك لا مينوريتي تاع اللي عندهم لي بروبليم هذا نتوما هكذا ولا انت هكذا اللي يتعايروا بيناتهم سي سوفون دي جون تاع البلاد. انا سو سكو جي ريسونتي. ولا لي جون اللي ساكنين هنايا اللي عايشين في الخارج كي سو كونيس اونترو. انا انا درك راني ساكن هنا في المانيا. شوف الماتش هذاك تاع الجيري كونتر ليجيبت انا شفتوه مع dans un café avec des maghrébins des tunisiens. et ben نقول لك الجول هذاك كي تكلفت لاجيري في الماتش هذاك ديسيزيف اللي لعبوه كونتر ليجيبت. et ben كنت في واحد القهوه. et ben كنت قاعد اما دروات كان ستان تونيزيان، اما غوش ستان ماروكان، ستادير انايا في الوسط اما دروات تونسي اما غوش مغربي. على فان دو ماتش à la fin du match on s'est serré à 3. C'est-à-dire انا شديتهم tous les deux on s'est serré à 3. donc on s'est exprimé هذيك لا جوا. je l'ai انايا pour moi c'était une chose حاجه جديده اللي عمري ما كي je n'ai jamais vécu. donc في المومون هذاك je me suis serré avec un tunisien marocain. حاجه pour moi de formidable. C'est le moment avec, tu vois, j'ai ressenti le Maghreb, j'ai ressenti l'Union maghrébine, etc. وهذا الماتش هذا il nous a montré justement que qu'il y a كاينه واحد l'identité واحد الهويه maghrébine qu'il faut soutenir, qu'il faut protéger, qu'il faut plutôt encore développer. il faut يكون تفاهم معنا. إلا حبينا نغلبوا هذا لا بوليتيك هذه اللي كي نوزا سيباري، لازم نكونوا احنا اونكور بلوس متحدين باش نتغلبوا على هذا المشكل السياسي اللي احنا بعاد عليه كما قلت نتايا. ويعطيك الصحة.